السلام عليكم الحباب زوينين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ توحشتكم بزاف بزاف بزاف. شنو غادي نقول لكم؟ عدنا والعود احمد. عدنا رجعنا لكم كل نشاط وكل حيوية وفيديوهات جديده. صراحة عطى الله ما يتصور، عطى الله المحتوى ما يتصور، ولكن بعض الخطرات كتجيك واحد le moment في حياتك كتبغي ترتاحي فيها، كتبغي ترتاحي من المونتاج، من التصوير، كتبغي خصوصا الا مشيتي لشي مدينة كترتاحي فيها كتبغي تستمتعي بديك المدينة عوض ما تبقاي تشدي تصوري تصوري تصوري، كتبغي تستمتعي هكا تشوفي بعويناتك احسن ما كتشوفي بالكاميرا. اول حاجة البنات غنقول لكم توحشتكم بزاف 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 بزاف. وهذا الفيديو درتو حيت كلشي كيقول لي غبرتي توحشناك، وهاني اختي رجعت ورجعت لكم فيديو في الرباط. لا مشينا للرباط وقلت ضروري غادي ندي معايا الحباب الزوينين باش يشوفوا هاد المناظر الزوينة. اليوم ان شاء الله غادي ندير لكم واحد جولة خفيفة في الرباط. منين كتقولوا الرباط كنقولوا العاصمة ديال المغرب، وحده من بين المدن اللي عندها طابع خاص في المغرب. وانتم اللي كتقولوا الرباط، الرباط ما شاء الله معروفة بالهدوء ديالها. ملي كتمشي ليها والله العظيم البنات كتحسي براسك مرتاحة، ماشي بحال دوك المدن الكبار. المهم بحال كازا، بحال راه شوفوا راه ماشي كنضرب في كازا، انا راه كازا كنحماق عليها، attention راه انا ساكنة فيها. كازا واعرة، كازا ملي كتقولي كازا كتقولي درب السلطان، كتقولي درب عمر، كتقولوا الحفاري، فهمتوني؟ يعني دابا انا كنهضر دابا على الرباط. المهم انا ماشي ملي كنهضر دابا على الرباط كنعطي رايي، انا كنهضر كنقول لكم الرباط ما فيهاش الزحام. ملي كنقولوا الرباط، الرباط فيها الهدوء، كتحسي براسك مرتاحة، ما فيهاش الزحام. سبحان الله العظيم الكلاكسونات، ما كتسمعيش شي واحد في stop ولا شي حاجة، ما كتسمعيش نهائيا الكلاكسونات. ماشي بحال عندنا هنا في كازا، ما كاين كتوقفيها شي شوية انتيا راه الزحام قدامك وهو كيكلاكسوني عليك من اللور، ما فهمتش. المهم هنا في الرباط سبحان الله العظيم ما كاينش داك الصداع ديال الكلاكسون نهائيا، وحق الله العظيم البنات. المهم هذه اكتشفتها. المهم شي حوايج اللي اكتشفتهم انايا راه كنقول لكم شنو كاين. وكتشوفي كلشي منظم، كلشي ما شاء الله، الخضوره، النقا، الشوارع نقيين، والجو كتحسي بعامر بالراحة، واحد الشميشه ما شاء الله. دابا حيت حنايا في البداية ديال الربيع، هي من غير انا شحال من خطره مشيت للرباط، الرباط ديما هي مخضره بحال هكا ما شاء الله. غير دابا زايدة نغزه مع هاد الشتا ما شاء الله اللي صبات هذا مؤخرا، فزادت جمالا على جمال. المهم انايا منين كنبغي ننشط وكنبغي نبدل الجو كنمشي للرباط صراحة، تماك فين كنرتاح. هنا البنات صورت لكم القصر ديال سيدنا، ما عرفتش راه جينا الرباط باش يعرض علينا الغدا. والله ما كرهنا نمشيو نتغداو عنده، عاد نمشيو ندورو دويره تماك في الرباط. ايوا البنات اول هذه هي. المهم قلت لك دزنا هنا، قلت لكم دزنا هنا على القصر ديال الملك، حيت هذه هي الطريق. الناس بزاف اللي ما كيعرفوش الرباط بحالنا حنايا. دابا حيت انا كنمشي ليها مرة مرة، ماشي زعما عندي فيها العائلة باش نكون حافظاها، ولا كنمشي ليها نقضي فيها اغراض باش نكون حافظاها، ما لا، هي مرة مرة تنمشي ليها. يعني ضروري كندير هذاك l'application ديال ال Waze باش هي كتساعدني باش نعرف البلايص. بحال مثلا بغيت نمشي نشوف صومعة حسان، رغم ان اخر مرة صراحة ملي كنا بغينا نمشيو ليها كانوا فيها les travaux، كانوا سادينها، فهمتوني، وما دخلناش ليها، شفناها غير من برا. شوف ما شاء الله البنات ديك القلعة ما شاء الله، عرفتي واحد الخضوره دايرة بها، عرفتوا واحد المنظر ما شاء الله، عرفتي راه واحد الجمال. ما كرهتش نهبط من الطوموبيل نصورها لكم مزيان، نشدها لكم وتشوفوا الطبيعة عاد نطلع. المهم البنات قلت لكم كنت جيت، كان ديك الساعة البيبان مسدودين وكانوا فيها les travaux، ما قدرتش ندخل باش ندور فيها وباش نمشي نشوف الضريح. فاول programme كان انه نمشيو نشوفوا الضريح ديال محمد الخامس الله يرحمه والحسن الثاني، ندخلوا نشوفوه وعاد نشوفوا دوك سميتو صومعة حسان. انا une fois دخلت ستاسيونينا الطوموبيل، شفنا صورت هاد البلايص الزوينين البنات. انا غنهضر وكنعطيكم المعلومات وانتم تمتعوا ليا بداك واد ابي رقراق وبداك البرج ديال محمد السادس، وشوفوا لي هاد الخضور وشوفوا لي هاد النظافة وهاد النقاء، وانا وفي نفس الوقت كنعطيكم المعلومات. قلت لكم بغيت نمشي نشوف الضريح ديال محمد الخامس. انا شنو طرا ليا؟ انا une fois دخلت فتبهرت بصراحة بصومعة حسان، بقيت كنشوف وبقيت كنتسارى وبقيت حتى سد الضريح ديال محمد الخامس، حيت هو عنده غير كيتحل في الصباح. هذه واحد المعلومة. حنا دابا هنا وصلنا l'entrée ديال صومعة حسان. المهم اللي ما عرفش المعلومات على صومعة حسان راه غنعطيكم انا غير شي شوية، انا غير داكشي اللي كنعرف. لقينا هنا شوفوا الدنيا تبارك الله كانت عامرة والجو كان زوين، ايوا صافي. المهم قلت لكم كي دخلنا دابا، كي دخلت تبهرت بدل، حيت اول مرة صراحة كندخل لداخل. شفت المعلومات اللي كنعرف عليها انها هي في العهد ديال يعقوب المنصور صافي، وحيت ما كملتش البناية ديالها، ما كملش ليها صومعه ومسجد. ما شاء الله كانوا بغاو يبنيوه يكون واحد المسجد، مشروع ديال المسجد كبير، ولكن منين توفى السلطان فصافي ما بقاش كمل ليه الصومعه ما بقاش كمل ليها الصومعه ديالها، فهمتوني؟ صافي وبقى الشكل ديالها بحال هكا مع دوك الاعمدة اللي دايرين تبارك الله نقي نقي والدنيا عامرة، فهمتوني البنات؟ التصميم ديالها راه الا شفتوه راه كيشبه الكتبيه شي شوية، الكتبيه اللي في مراكش، غير هي هذه ما فيهاش، يعني ما كملوش ليها ديك القبة الفوقانيه تسمى الصومعه، فهمتوني البنات؟ وهي راه هي راه الضريح ديال محمد الخامس راه حداها، فيها زعما واحد الكالم، واحد الهدوء، واحد الراحة. انت كي كتمشي بحال قلت لكم البنات، ملي كتمشي وحده للمسجد هنايا كتحسي براسك راه انت عايشه في ديك الحقبة ديال داك التاريخ القديم. والله البنات ايوا انا بديت كندور وكنصور، كندور وكنصور حتى سدوا الضريح. كانت ديك الساعة صافي وصلت اذن الظهر، وصلت شي 2:30 تقريبا 3، فسدوا الضريح ما دخلتش. صافي اضطريت انني نصور لكم غير هنايا. هذيك البلاصة فيها الاسماء ديال ديك الانبياء والرسل، فهاديك كنحاول ما امكن نزومي mais ما بانش ليا. صورت لكم هنا هاد البلاصة بزاف حدا. المهم مشينا حتى قربنا حدا الكتبيه، قلت لكم الكتبيه صومعة حسان. عادي البنات راه كنخطئوا، حيت انايا ما كنكتبش، انايا داك كنحط الفيديو كندير المونتاج كنشوف يعني spontané، ما كنبقاش نكتب باش نشوف اشنو غادي نقول. صافي هنايا مشينا دخلنا صلينا الظهر في المسجد. راه كاين واحد ماشي في المسجد، واحد المسجد كاين حدا الضريح تماك. صافي من بعد ما درنا صافي بداو تيسدوا. شفت ما شاء الله الترام كيفاش نقي، شوفوا وصل هذا التصوير ديال بنتي. انا فيما كاين هنايا شي souterrain هكايا كيعجبني هاد النفق نصورهم، فيما كنحماق عليه ديما عندي في الفيديوهات كنصور هاد ماشي غير ديال الرباط، ديال كازا، ديال الرباط، فيما مشيت كيعجبني نصور هاد النفق هكا. كتحسي راسك بحال الا غادية في ديك ديال الفضاء، ديك مركبة الفضاء عبر الزمن. ايوا البنات قلت لكم صافي كنت بغينا نمشيو لقصبة الودايه وبغينا نمشيو نشوفوا بزاف ديال الحوايج، ولكن ما كاينش الوقت صراحة. صافي مشينا تغدينا هنايا في واحد ال resto en face مع واد ابي رقراق. كان واحد سميت واحد ال resto ديما كنمشي ليها صراحة، عندهم الماكلة واعرة، الغداء لذيذ، الحوت عندهم طري، كيعجبني عندهم الزعلوك. هي المهم هذه هي سميتها Blue River، واعرة البنات. هنايا راه الدراري كيعوموا، واخا كاين واحد اللسعه ديال البرد، هو كان الصهد، ولكن حدا البحر هنايا، حدا المهم البحر كاينه واحد اللسعه ديال البرد، واخا داكشي الدراري كيعوموا. صافي البنات مشيت هنايا لقيت واحد النقاشه عيطت عليا قالت لي جي نقش لك، قلت لها هاكي ما نخسرش لك خاطرك. صافي درت لي واحد النقيشه هكاك. صافي هنايا صافي تغدينا وبغينا نمشيو المول ديالهم. المول ديال الرباط. هو بالنسبة للناس اللي ساكنين هنايا كيبانوا ما شاء الله مكالمين ومرتاحين في المدينه، راه حيت منين كتشوفوا ديك الخضوره وكتشوفوا ديك النظافه، اكيد غادي كلشي غادي يكون مرتاح وغادي يكون مكالمي. كاين واحد الجو ديال الامان والتنظيم اللي غادي يعجب بزاف ديال الناس. ما شاء الله الرباط فيها السياح بزاف البنات، النقا ديالها بالامن ديالها بكل شيء. المهم باش نختصر لكم الرباط غنقولها لكم في جوج كلمات. الرباط هي واحد المدينة اللي فيها كل شيء، اللي كتندمج بين التاريخ وبين الطبيعة وبين الهدوء وبين التطور وبين الراحه، وكتستمتعي بكل شيء. داكشي علاش انا كتعجبني انا الرباط صراحه. هذه صافي البنات ديك القلعة اللي كنت صورت لكم قبيلة ملي كنا غاديين. دابا حنايا في الرجوع، حنايا دابا راجعين بحالنا باش نمشيو، ماشي راجعه لداري، غادي نمشيو للمول، مول الرباط. ايوا البنات الا عمركم ما زرتوش الرباط ولا فات لكم مثلا زرتوها ما كملتوش كلشي، خصكم ديروا plan، يعني شي قائمة ديال فين غنمشيو، فين البلايص اللي غادي تمشيو ليها. غتكتبوا غنمشي لهنا وغنشوف هادي وغنشوف هادي، وهاد البلاصة تعطي كل بلاصة كتعطيها ساعات المكانة ديالها ولا ساعة ونص باش تمشي تشوفي بلاصة اخرى. المهم انا بحال الا حنا تلفنا، بحال المهم ما كانش ال plan هو هذاك. المهم كان عينيا انا غير باش نمشي نشوف صومعة حسن، ندخل ليها ونشوف الضريح ديال محمد الخامس وديال الحسن الثاني الله يرحمهم، ونمشيو. شهيوتي ناكل الحوت عند بسميتو في داك ال resto صراحه. البلايص الاخرين بحال اللي قلت لكم المدينة القديمة فات ليا شطها ما مشيتش ليها. قلت المول هو اللي سميتو ما مشيتش نشوفو، قلت اليوم غادي نديرو في ال plan. وشحال من حاجة صراحة. ايوا واش غادي نقول لكم البنات، دابا من الصباح حنا كنقلبوا على المول، هو راه ماشي مول، هو سميتو Center Mall. صافي البنات المهم دخلنا لهنا. ما خصكيش تكتبي مول الرباط، خصك تكتبي Center Mall. حيت ملي كتبنا مول مشى دانا لواحد البلاصة اخرى، مشينا ضربنا دويره. المهم مشينا ضرنا في رحله البحث عن ايه. واش غادي نقول لكم صراحة الرباط زوينة، فيها داك ما شاء الله محتفظة على داك التراث ديال، وكتجمع الرباط بين الراحة وبين الجمال، وتستاهل هاد المدينة البنات تزوروها والله العظيم تستاهل تزوروها. كتحسوا بواحد الراحة، قلت لكم هذه ديما غادي نبدا ناكدها لكم، غتحسوا بالراحة. حكا ايت هكا يطلابه ايت الجزائر، راه نتوما اللي قلتوا الملعب جمعنا راه terrain ما مكتبش لينا، حين صافي تعطل الوقت ما مكتبش لينا باش نمشي نصوروا لكم. هذاك وليدي راه ما كيطمونطاش هكاك داير، بنينه هذاك مبني، ماشي بحال داك اللي في قطر كيطمونطا وكيديمونطا. ايوا نتمنى تعجبكم هذه الجولة في الرباط، والى اللقاء.